نيو بروجكت. فانت هتختار ايه بقى؟ اول حاجه اللي هو اكسكيوتيف بروجكت. طب البروجكت ده لما تختاره المفروض انت هتسميه، فاحنا هنسميه مثلا ايه؟ ليد ويز بوتن مثلا. خلاص؟ هتبراوز ان البروجكت بتاعك ده هتسيبه فين؟ ولا ايه؟ فانا هسيبه على الديسك توب، وراح اعمل فولدر كده على الديسك توب هسميه ايه؟ هسميه اور اساينمنت مثلا. فبقول لك سيلكت فولدر. بيتر يعني انت مش هتخش جوه وتضغط اوكي، ده انت هتسلكت الفولدر اللي كريته ده من بره. فدلوقتي بقى متكريت على اسلام ديسك توب اور اساينمنت، فانت ده الفولدر اللي انت هتسيب فيه البروجكت بتاعك. ده بقى هيتعمل جوه فولدر تاني ولا بره الفولدر عادي؟ لا هيبقى جوه فولدر. او جوه فولدر تحت اسم البروجكت اللي انت سميه. تبص تلاقي لازم هيقول لك اديني المايكرو كنترول اللي انت عايز تكريت البروجكت ده اهو. لو ليه؟ ما انا لازم اعرف انا هنزل الكود ده على انهي مايكرو كنترول عشان لما تيجي تبيلد ابقى عارف حجم الفلاشه قد ايه وايه وما اجي احط واحجز الفاريبلز ابقى عارف ده هنزله في الداتا سيجمنت فين والستاك فين والهيب فين والكلام ده كله. وبالتالي تروح تسيرش على ATmega هنا 32، هتروح على ATmega 32 مختارها وهيعمل لك ايه دلوقتي؟ هتلاقي باي ديفولت راح مكريت لك البروجكت وعمل لك المين بتاعك اللي هو احنا مسميه ليد ويز بوتن ده اهو. خلاص؟ اهو عندك اهو ليد ويز بوتن اهو. خلاص؟ اللي احنا مكريتين. وباي ديفولت اكبر لك بس الشاشه هتلاقي عامل لك هاش انكلود لمين؟ ل AVR_input_output.h. خلاص؟ ده مين؟ الهيدر فايل اللي احنا قلنا لازم نعمله انكلود عشان في مين؟ في شويه الدايركشنز والبورت والبين والكلام ده كله. قلت لك اي كود باي ديفولت هيبقى محطوط جوه وايل 1. هيبقى محطوط جوه وايل 1 زي المين يعني؟ ما هي المين، ما انت عندك الفانكشن مين موجوده بس مش موجوده وخلاص، ده جواها وايل 1 اهي. خلاص كده؟ فانا كده اتعلمت ازاي اكريت بروجكت. طيب تعالى بقى اروح على البروتوس. معايا جون؟ اروح على البروتوس. هتروح عندك هنا في حاجه اسمها بي. البي دي اللي انت هتسلكت منها الاليمنت اللي انت عايزها. فانت تروح على البي. احنا عايزين ATmega 32. فاروح اجيب ATmega 32 دبل كليك عليها باي ديفولت هتلاقي نازله لك هنا في الديفايس في الاجهزه بتاعتك. عايزين نجيب ليد. اعمل كده ريد سلاش ريد هتجيلك البدايه اهي. طيب انت عايز تجيب مين بقى تاني؟ عايز اجيب بوتن. وادي البوتن اللي انا عايزه، مش عايز حاجه تاني. خلاص؟ خد ATmega 32 دي حطها لي هنا اهي. معلش انت جبت الكومبوننت منين؟ من البي. ودبل كليك على حاجه وتسيرش. عملت المين بروجكت في الاول يعني؟ لا لسه ما سيفتش. هسيف في الاخر. ده البي. ايه؟ البي دي فين؟ ما انت عشان مش باصص على البورد، ما انا حاطط لك البي اهي. هي في تحت شكلها كده مش كده عندي اصلا. ما هي بيج فروم لايبراري. هو لسه ما فتحش اصلا. هو يدوس ايه؟ يدوس على ايسس الاول، يدوس على ايسس هيكون اللي فوق دي هيفتح زي هو الايه الاول بيفتح تمام كده. خلاص؟ هتخش على البي. هنا في الكيبوردز كده هتكتب ATmega 32 او هتكتب ليد سلاش ريد تجيبها دبل كليك عليها او تكتب بوتن. فانت جبت الثلاثه اليمنت عندك، وانس انك ضغطت عليها دبل كليك هتلاقي نازله لك عندك. طيب انت قلت هتوصل السويتش على ايه بقى؟ معايا مؤمن؟ هتوصل السويتش على ايه؟ افتكر كده حطيناه على بورت ايه؟ A0 صح؟ طيب تعالى نسيب بقى البروجكت اللي انت او
اللي انت الديزاين اللي انت عامله على البروسيس، فاحنا هنسيبه. انا هروح على الديسك توب على اور اللي احنا كنا عاملينه ده، واروح مسيبه هنا، وهسميه ايه بقى؟ هسميه لينت اندرسكور مثلا بوت. فانا حطيته جوه الفولدر اللي انا كنت مكريت فيه البروجكت. خلاص؟ واروح موصل هنا كده ايه؟ السويتش، بس السويتش اما افتحه بس الاول. تعالى روح على تيرمينال مود، هتلاقي عندك الجراوند اهو. خلاص؟ فادي الجراوند، خليني اعمل لك زوم. وادي الجراوند، ادي السويتش اللي احنا حاطينه على بورت ايه؟ 0. كنا حاطين الندايه على مين؟ سي 2 باين صح؟ سي 2. طيب ادي الندايه على بورت سي 2 اللي هي 24. ومحتاجين برضو الجراوند. الجراوند انت بتجيبه من تيرمينال مود. خلاص؟ بس كده. انا كده خلصت الديزاين بتاعي وهعمل سيف وشكرا. استني دلوقتي اروح اكتب البروجكت واعمل له بيلد، تطلع دوت هيكسا، واروح جاي على ATmega 32، اروح مبراوز على الدوت هيكسا بتاعي جايبه، حتى هو مراوت نفسه باي ديفولت على مين؟ على المكان اللي انت مسيب فيه الديزاين، اللي هو الفولدر اللي انا حاطط فيه البروجكت. تعالى بقى نكريت البروجكت اللي احنا مكريتناه ده، نكتبه. هو انت البورت بتاع السويتش ده هتظبطه كله ايه؟ خليه كله اوتبوت سويتش كمان ولا انبوت؟ كله انبوت، عشان كله هنقول عليه نفترض ان عليه سويتشات. فانت لو اول ما تكتب دي دي ار باي ديفولت، عشان انت بينكلود اي في ار انبوت اوتبوت، ظهر لك مين؟ الدي دي ار ريجسترات كلها. A و B و D بس. A B C D وسي ايكوال الان 0 اكس كام بقى؟ كانبوت لازم كله يكون ايه؟ طيب بما ان السويتشات دي كلها انبوت، انت عايز تخليها بولاب ولا عايز تخليها ايه؟ بولاب. عايز تخليها بولاب، يبقى 0 اكس كام؟ معايا يا محمود؟ معاك يا هندسة. طيب يبقى انا كده ظبطت ان بولت ايه؟ هيبقى عليه مجموعه سويتشات كلها انبوت وكلها بولاب. كده انا متوقع ان انا لما اجي ران بعد ما احرق الكود كل دول يبقوا منورين احمر، كانهم بولاب باي ديفولت محطوط عليهم وحايد. وقلت لك مش معنى انك ظبطه انبوت ورحت حاطط في البورد كله وحايد انك مخرج 5 فولت على البنز الاول دي، ولكن انت كده ظبطته انترنالي بولاب متوصل بفي سي سي. خلاص؟ تفرق لو كابيتال او سمول؟ لا. اللي هي بورت ودي دي ار ولا الاف اف؟ الاف اف لا. تعال نروح لمين؟ لده. ده هنظبطه كله اوت. خلاص؟ هو ده على دي دي ار كام؟ دي دي ار سي. ظهرت لك اهي. 0 اكس كام؟ 0 اكس 1 اف اف. طيب بما انه كله اوت، انت عايز تنور الليدات كانيشال فاليو ولا عايز تعمل لها ايه؟ ولا تخليهم كلهم مطفيين؟ كلهم مطفيين، ده العادي بتاعنا. خلاص كده؟ محتاج تعمل انيشال لحاجه تاني؟ ظبطت ناحيه السويتشات وناحيه اللينس. طيب فاكرين الماكرو اللي احنا كنا قايلين عليه؟ لو جيت بيت هاش ديفاين. الماكرو بتاعنا بالتكست ريبليسمنت في مرحله البري بروسيسنج كنا مسمينه ايه؟ جيت بيت. هتجيت البيت ريجستر اندكس في ريجستر واندكس. خلاص؟ بتروح جاي هنا عامل ايه بقى؟ بتروح الريجستر ده مشفته بمقدار الاندكس، وبعد كده تأنده مع 0 اكس كام؟ 0 اكس 0 1. بس هنحتاج كمان ماكرو بتاع الجيت قلناه، الماكرو التاني اللي هو بتاع التوجل.
يبقى انا محتاج اتوجل بت. خلي بالك انت هتعمل لي هيدر فايل دلوقتي واقول لك تنكلود ازاي، مش هتكتبهم لي كده فوق المين. عايز تتوجل الريجستر ده، انت هتروح تعمل له اكس اور مع الواحد متشفت بمقدار الانترس. خلاص؟ يفضل بقى انك تحط كله في القوس، كذلك فوق تحط كله كده في القوس. طيب عايز انكلود الهيدر فايل بتاع الديلي، كان اسمه ايه بقى؟ اول ما تكتب يوتل هتلاقي ظهرت لك عندك هنا ومن ضمنها ديلي اهي دوت اتش زي الفل. تعالى بقى اكتب لي الكود اللي بيقول ايه؟ والله اف والبادي بتاعها اهو. طب هو البادي بتاعها بيعمل ايه؟ بيتوجل انت هتوجل انهي بت؟ الثانية في بورت سي، يبقى بورت سي الخارج اللي هي رقم كام؟ 2. خلاص؟ بس الكونديشن بتاع الاف ده عمره ما هيخش ينفذ البادي بتاع التوجل ده الا في حاله لما يروح يجيت البت اللي موجوده في انهي ريجستر؟ ايوه رقم كام بقى؟ هي محطوطه رقم كام؟ وانت موصله بجراوند، يبقى انت تشيك ان هو الاول ما يبقى يكون بايه؟ هي ايه؟ هتوجلها وبعد كده تعمل ديلي صغير كده. اهي ظهرت لك الفانكشن اول ما قلت اندرسكور 100. خلاص؟ ده المفروض هيشتغل مالتي بريسنج. انا كده هعمل ديلي ليه؟ ما انا هقول لك عشان هو هينور وهيروح عامل ايه؟ جاي على طول متشيك الكونديشن في جزء من لا كاد لا يذكر، فانت مش هتلحق تشوف التوجل ده، فانت لازم تاخر المره اللي بينور فيها والبيطفي فيها. تمام. روح اعمل بيلد نشوف الاول هيطلع لنا ايرورز ولا يقول لك بيلد سكسيد. قال لك بيلد ايه؟ حلو. فاكر لما قلت لك مجرد ما تعمل بيلد هتفتح الفولدر اللي كريت فيه البروجكت يطلع لك فايلات كتير منها دوت هيكس. تيجي نشوف كان اسمه ايه بقى؟ اور اساينمنت اهو. ادي الديزاين اللي انت عامله على البروتوس وادي الفولدر اللي اتحط فيه البروجكت. خلاص؟ لو ضغطت على ده يفتحوا لك على اتم ستورج. وادي تخش جوه فولدر الديباج. تعالى بقى انت عندك ايه؟ كذا فايل اهو. هتلاقي الدوت داتا، الدوت داتا ده لو فتحته هتلاقي جواه شويه داتا كده ما تخصناش بحاجه. هو بالنسبه له هو يعني داتا تخص البروجكت مش بتاعتنا خالص. الدوت اي ال اف ده بالظبط زيه زي الهكسا. خلاص؟ زائد شويه انفو فور ديباجمنت. احنا ما بنحرقش غير الدوت هكسا على المايكرو كنترول. فده ده اللي احنا هنسلكته دلوقتي ونبصير الكورس. وادي الكود بتاعك اسمبلي اهو. تخيل ادي الكود بتاعك اسمبلي. فاكرين السكشنز اللي كنا بنتكلم عنها؟ كده كل سكشن بالدوت بتاعه. ده الكود بتاعك. مش انا قلت دي دي ار اي 0x00 وبعدين بورت ايه خلوا لي 0x ff. كل سطر مكتوب الايه الاسمبلي بتاعه تحت منه. وبورت سي وادي الواير وهتجيت البورت وبعدين تتوجل. خلاص كده وبعدين يخش فهو كاتب لك نفس الكود بتاعك اهو. السي والاسمبلي انتجريتد جوه الفايل. الدوت ماب تعالى افتحه كده. ادي الدوت ماب. قلت لك ماب فور مابنج ادريسيز. خدنا احنا تكست والداتا والحاجات دي كلها صح؟ فاكرين الستارت اب كود كان له سيكشنز صح؟ اقرا كده. انت 0 و1 و2 و3 و4 و5 وقلنا كل حاجه بيعمل فيها حاجات معينه صح؟ فاكرين انت 9 كان بيعمل فيها ايه؟ جامب على الانتري بوينت الفيرست انستراكشن. بعدين التسعه راح حطوا تكست الكود بتاعك المين صح؟ المين وبدا يعمل ايه؟ ياخد الانستراكشنز بتاعتك اهو. خلاص؟ ادي الدوت داتا اهي فيها الفاريبلز اللي اتحجزت ها والرو داتا والداتا. الرو داتا مفيش حاجه خالص قصادها لانك انت مش معرف حاجه كونستانت. الدوت داتا اهو والنو انت صح؟ والسيكشنز دي كلها
المهم ده فورماتنج. الدوت او ده اللي هو خارج مين؟ الدوت اوبجكت خارج الاسمبلي داخل على اللينكر. خلاص، ولما نجيب سيره الميك فايل ده قدام شويه. طيب يبقى كده زي الفل. تعال نروح على البروتوس، دبل كليك كده ونروح نجيب البروتوس بتاعنا. صح؟ اتحرق باي ديفولت، هي مظبوطه على انترنال 1 ميجا هرتز. تعال نعمل كده. ايه اللي حصل لما انا ضغطت؟ قاعد بيعمل ايه؟ السويتش مربوط فضل في الاف، عمل توجل ودخل على اف تاني جوه، خبط في واير اف مربوط توجل، واير اف مربوط توجل، واير اف مربوط توجل، وهكذا مالتي بريسنج. عارف ده بالظبط زي ايه؟ بتقول لو السويتش مضغوط طلع على ال سي دي 2. خلاص؟ فالسويتش مضغوط، ادي الموبايل اهو، رحت ضاغط على الاثنين، فضل يعمل ايه؟ 2 2 2 2 2 2 زي الكيبورد بالظبط، زي الكالكوليتر بتاعك. مالتي بريسنج. لا انا مش عايزه مالتي بريسنج، انا عايز سنجل بريسنج. تعملوا لي ازاي بقى؟ تعالى هنا بقى في الاخر قبل ما تطلع من الاف، اعمل لي واير. قول لي استنى عندك. انت هتفضل واقف على السيمي كولون دي في حاله الكونديشن ده يكون ترو. ايه الكونديشن؟ ناخده كوبي من فوق وخلاص. عارف ده معناه ايه؟ طول ما السويتش مضغوط استنى عندك، ما تتحركش. فضل مضغوط فهو مهلط، يتفتح السويتش يخبط في الواير ويسحب. خلاص؟ ما ينفعش تنزل الكود قبل ما تعمله بيلد عشان تغيرت ايه؟ سطر من سطور. هل انزله هنا تاني؟ لا خالص. البروتوس باي ديفولت هتلاقي ايه؟ بيسمع الابديت مجرد ما تبيلد. خلاص؟ تعالى كده اضغط، راح عامل توجل. هي انيشاليزد المطفيه، دخل جوه التوجل عشان السويتش مضغوط، خلاها بكام؟ بواحد. خلاص؟ ارفع ايدك، اضغط تاني، طفى. بقى الاكشن بتاع التوجل ده ما بيتاخدش الا ايه؟ مع سنجل مع كل سنجل بريسنج. كلام واضح اهو. تمام؟ ده السنجل بريسنج والمالتي بريسنج. يبقى انت دلوقتي كريت بروجكت، عملت ديزاين على البروتوس، كونفيجد البورت انبوت واوت، بقيت تقرا السويتش، بقيت تخرج على الليد 5 فولت يا 0 فولت. دلوقتي وصلت سويتش وربطته بيه الليد. المفروض انت هتعمل لي اساينمنت بقى. الاساينمنت ده هيبقى الاتي. هتوصل لي 8 ليدات على اي بورت وليكن بورت ايه. خلاص؟ وهتكتب كود، كريت بروجكت كده لذيذ، تكتب لي كود، الكود ده اعمله بيلد وتحرقه على الديزاين اللي انت عامله ده. خلاص؟ ايه اللي انت هتعمله؟ انت دلوقتي هتخش جوه المين، هتنادي لي 4 فانكشن. فانكشن بتقول باترن 1، فهيجمب على الكود بتاعها. باترن 1 دي ملهاش ريتيرن. بتعمل ايه؟ بتعمل كود انت هتكتبه. وانا اقول لك باترن 1 هيعمل ايه دلوقتي. خلص الفانكشن كولينج ومسح الفريم والدنيا اللي احنا عارفينها دي كلها، هخش على الفانكشن اللي بعدها باترن 2، بعد كده باترن 3، بعد كده باترن 4. كم فانكشن دول؟ 4. يبقى انت تكتب لي 4 فانكشن، ادي 1 والثانيه والثالثه والرابعه. ال4 فانكشن دول هتكتبهم في المين وتناديهم هنا بس. وطبعا فوق هتعمل هنا الانيشاليزيشن. الانيشاليزيشن هيبقى ايه؟ البورت ده كان فيه كام؟ اوت. خلاص؟ وتخليه انيشاليزد كله صفار، يعني انت ضاف كل الايه؟ الليدز دي في الاول. تعالى بقى شوف الفانكشن الاولى كودها بيعمل ايه، الفانكشن الثانيه كودها بيعمل ايه.
دي الفانكشن الاولى عملت ايه؟ نورت دي، طفتها نورت دي وراها، طفتها نورت دي وراها كده، بتشفت كده صح؟ في ناس بتعمل تستخدم بقى الست والكلير ماكروز اللي قلنا عليها ومش عارف ايه، وفي ناس بتروح حاطه واحد في اول بت وتشفته. شوف انت تعملها ازاي. خلاص؟ كده فانكشن واحد خلص. نادي الفانكشن بتاع باترن 2 تعمل ايه؟ العكس من تحت لفوق. خلص. بعد كده هتنادي لي فانكشن 3. باترن 3 بيعمل ايه بقى؟ بينور الليد الاولى، بعد كده الاولى والثانيه، بعد كده الاولى والثانيه والثالثه، الاولى والثانيه والثالثه والرابعه، الاولى والثانيه والثالثه والرابعه والخامسه وهكذا. خلاص؟ الباترن الاخير بقى انه يكليرهم من تحت وهكذا. ادي الاولاني، الثاني، الثالث، الرابع. خلاص؟ 4 باترن كميتين. اللوجيك تعمله ازاي؟ ده المفروض انت ايه؟ هتعمله بشكل اساينمنت المره الجايه. هو عندي ان شاء الله. ايه؟ هو عندي ان شاء الله. ايا كان بقى. طيب في حاجه تانية. ايه رايك دلوقتي حتى انا فاتح نوت باد اهو خالص عادي، اديتور عندي زي اي اديتور، واروح مكريت فيه فايل دوت اتش، يعني ولا يعني كاني مكريت هيدر فايل في مكان تاني خالص اهو. معايا يا جون؟ نعم. مالين كده يا جون، كان اي هيدر فايل لازم يبتدي بايه؟ انكلود اف نوت ديفاين. انت ماشي. هنسمي ده مثلا ماكروز. صح؟ تمام. شايف حاجه؟ شوية. طب كده شايف حاجه؟ تمام. ادي ماكروز اهو مع مؤمن، وبعدين ديفاين، وناخد ده كابير. قلت لك اي هيدر فايل اي هاش اف هتقفلها بهاش. طيب ايه رايك هنا نكتب الاثنين ماكرو اللي انا كنت لسه كاتبهم هنا في الباشا ده اللي هم دول، انا هاخدهم كات من هنا. خلاص؟ هروح حاططهم هنا. حد عنده اعتراض؟ طب تعالى بد كده. خلي بالك انت منادي ماكروز في الكود وهم مش متعرفين فوق في شكل هاش ديفاين ماكروز، صح ولا ايه؟ اقرا بقى. ايرور يقول لك لا اعرفش جيت بت وتوجل بت، ده انت جبت لازم انكلود الدوت اتش ده. لازم تنكلود بقى الدوت اتش عشان انت عاين الماكروز فيه. تمام. انت عارف بالظبط زي ما كانك بتنادي فانكشن مش بينكلود الهيدر فايل بتاعها. خلاص؟ طيب الباشا ده انت كده تعالى بقى نسيبه. على الديسك توب مثلا في اي فولدر. طب ايه رايك انا اخش عندي في فولدر في اي حاجه كده في الايه مثلا هنا في تكنيكال ورحت راميه هنا مثلا في برايفت او في تكنيكال هنا وخلاص. ماشي. بس سوري في حاجه كمان. هو ده مش المفروض تسيبه هيدر فايل ونسميه ماكروز؟ احنا مسمينه ايه؟ ماكروز، بس يا ريت تخلي لي اسمه ايه؟ سمول. مش انا قلت لك اي هيدر فايل الافضل انك تسمي الفايلز يبقى اسمها سمول، وانا مسيبه دوت اتش. بقى دوت اتش فايل متخزن عندي صح؟ طيب تعال نروح عليه كده. هو فين بقى؟ اهو متخزن هنا صح؟ موجود تحت انهي فولدر؟ تكنيكال. تحت فولدر اسمه تكنيكال. فانا هعمل ايه؟ اخش هنا
على project properties ماشي tool chain folders او directories وبعدين على add item تشيل علامة من على ليلة الباث وبعدين تروح تبراوز على المكان بتاعه. هو الباشا ده كان في انهي فولدر؟ خش على الاي في تكنيكال صح؟ فهو لك سيلكت فولدر اديني الفولدر اللي بيحتوي على الفايل فهو كان في تكنيكال. اوكي وما تنساش كنترول اس عشان تسيف وتروح على مين؟ على البروجكت تاني. خلاص كده؟ تفتكر لو احنا عملنا هاش انكلود هيكون شاف الفولدر الهيدر فايل ده ولا لا؟ اولا ده انت مكريته يبقى لازم ما بين الكوتيشن. طيب كنا مسمينه ايه؟ ظهر عندك؟ ظهر اهو. اول ما كتبت ام ايه؟ انتر ادي ماكروس دوت اتش. خلاص؟ بيلد كده وشوف قال لك بيلد ثابتين ده شافهم دلوقتي بسبب الهيدر اللي انت مكريته. طب الهيدر فايل ده انا مكريته فين؟ ده انت مكريته في بارتيشن بروجكت على الديسك توب والهيدر فايل انت مكريته في بارتيشن في فولدر جوه فولدر وحاطط فيه فايل. يبقى انت كده تقدر تنكلود اي هيدر فايل عندك على البي سي او الكمبيوتر بتاعك. خلاص؟ تنكلود هنا. انت المفروض تكريت لي بقى هيدر فايل اسمه ماكروس دوت اتش. هتحط لي فيه مين؟ كل الماكروس بتاعت الست والكلير والتوجل والايه والجيت والنيفلز كلها الهاير والست والكلام ده كله هتحطه فيه. خلاص؟ والكريت. طب تعالى كده كليك يمين كده على اي حاجه يقول لك ايه؟ جو تو ايه؟ امبلمنتيشن. روح هتلاقي ايه؟ لاقيه اهو قربه لك والدنيا رايقه واف نوت ديفاين وديفاين وادي التو ماكروس بتوعك وزي الفل. خلاص؟ تعالى روح على لو كانت موجوده في نفس الفولدر كنت هحتاج ان انا اعمل الكلام ده ولا كنت لا تقدر انت بقى ايه؟ بس انا يهمني انك تنكلود اي هيدر فايل تاني. تقدر انت هنا كليك يمين واد وتقول ايه؟ نيو ايتم نيو فايل. الفايل ده عايزه سي ولا اسمبلي ولا دوت اتش ولا اي حاجه. خلاص؟ ممكن هنا تقول كذا وتسيبه دوت اتش هيدر فايل او اي حاجه. هيتكريت تحت البروجكت. يعني انا ممكن اعمل هنا لب مثلا ايه اهو بقى هيدر فايل اهو. روح اكتب فيه اللي انت عايزه. بس ده اوريدي لو انت رحت كده تعالى روح لمين؟ لاور اساينمنت الباشا اللي احنا كنا مكريتينه على الديسك توب ده. ظهر لك فين؟ ده متكريت جوه البروجكت. لا ده انا بتكلم ان انا انكلود هيدر فايل في مكان تاني خالص. خلاص؟ عندي بقى سؤال. طب انا لو شلت ده خالص كده ماشي؟ ورحت ضغط على ده كليك يمين كده ديتيل مش هنا ماشي كوبي كده ماشي. هناخد الباص توتال سلاش اسمه ايه ده بقى؟ ماكروس صح؟ في اس ولا ماكرو؟ اديته الباص كله. تعالى نيجي نبيلد كده نشوف ولا هيبيلد ولا لا. قال لك شغاله زي الفل وجابه. يبقى عندك تو اوبشن، يا تنكلود اسم الفايل على طول. خلاص؟ هتنكلود اسم الفايل على طول بس تبقى عامل خطوه بروجكت دايركتوري تو تشين دايركتوريز ورايح مقاد الايتم باث بتاعه شايل علامه علامه الباث وتروح جاي مختار سيلكت الفولدر اللي هو فيه وتروح مسيب. كده بقى هو متعرف وشايف الفولدر ده ككل بما يحتويه من فايلز. يا اما تديني الباث كله
اللي انا من خلاله كاي دي اي اديتور اقدر اوصل لماكروز دوت اتش من خلال ان انا اخش جوه دي سلاش تكنيك، ابص جوه الاقي في ماكروز دوت اتش. ماشي؟ هو دلوقتي الماكروس دي عشان هي الماكروس انا حطيتها في الاتش، لو هعمل فانكشنز بقى يبقى فانكشنز دوت سي ولا دوت سي 1 صح؟ تروح عامل ايه بقى هنا؟ عامل بقى اد ايتم ودوت سي. اد ايتم واحد اسمه ليب دوت سي وواحد اسمه ليب دوت اتش. الليب دوت سي تروح حاطط فيه مين؟ الفانكشن الامبلمنتيشن لكل الفانكشنز. ليب دوت اتش بدل بنون ديفاين وديفاين واند اف وجوه ما بينهم حاطط البروتوتايبس. كل اللي انت تعمله تروح انكلود مين؟ دوت اتش. وخلي بقى كودك منظم بقى. الماكروز محطوطه في هيدر فايل، الفانكشنز اللي انت مكريتها محطوطه جوه دوت سي، بروتوتايبس موجوده في دوت اتش، وكل اللي انت عامله ان انت قبل المين بتنكلود دوت اتش بس. وعملت هناك شويه فانكشن، يعني مثلا كود الباترن ده بدل ما انت تحط لي الاربعه فانكشن فوق المين، كريت ايه؟ واحد دوت سي كده حط فيه الامبلمنتيشن لكل الفانكشنز الاربعه، ودوت اتش حط لي فيه الباترن، انكلود الهيدر فايل، ويبقى انا كل اللي انا هعمله ايه؟ الكود بتاعك انت عامل هاش انكلود باترن دوت اتش، وجوه المين يا دوبك هنا الانيشاليزيشن وايل ونادي الاربعه. مفيش حاجه في الكود تاني. خلاص؟ فالاساينمنت الناس هتعمل عباره عن لها انكلود في اي حاجه. انكلود هنا او هنا مفيش مشكله. وما تنساش الدوت سي ينكلود الدوت اتش بتاعه. طيب يبقى هتعمل لي ده كاساينمنت. ماشي؟ وهتعمل لي اساينمنت تاني. الاي ميجا 32 ادي بورت ادي بورت وادي بورت وادي بورت. حلو كده؟ البورت ده كله عليه 8 سويتشات. معايا؟ وهنا 8 لينكس. خلاص؟ وهنا كمان 8 لينكس. ماشي؟ انت عامل ايه بقى؟ لو السويتش الاولاني ده اتضغط بينور الندايه الاولى هنا. السويتش التاني هو اللي اتضغط هينور الندايه التانيه هنا. يبقى انت ماب الريجستر ده مع ده. خلاص؟ يبقى انت هنا عامل 8 سويتشات و8 ندايه. السويتش الاول هنا لو اتضغط بينور الندايه اللي هناك. خلاص؟ بس الكلام ده ايه؟ مش هينور بقى الندايه اللي هناك، هيتوجل الندايه. يبقى ال8 نيتس دول مطلوب منك ان انت تعمل لهم ايه بقى؟ توجل. حلو كده؟ بس مالتي بريسنج. وهنا عاملين 8 سويتشات تانيين برضه. خليهم نفسهم بقى متمابين مع ال8 نيتس دول. خلاص كده؟ بيعمل ايه؟ بيتوجل دول بس شغالين سنجل بريسنج. كويس؟ يبقى عندي 8 سويتشات هنا مرتبطين بان هم بينوروا دول، و8 سويتشات هنا بينوروا دول. اجي اضغط ممكن على السويتش الاولاني ينور لي اول ليد ده هناك. طول ما انا ضغط عليه بيتوجل الابداع اللي هناك. يعني شغال مالتي بريسنج مش سنجل بريسنج. هنا بقى الباشا ده انت عامل فيه السنجل. يعني اجي اضغط على السويتش الاولاني ده اهو، ده متماب ان هو لما يضغط ينور انهي ليد واحد، يعملها توجل بس هيتوجلها مره. سنجل بريسنج هو مش مالتي. خلاص؟ طيب ده بالنسبه لمين؟ لدول. فهم تو اساينمنت الباترن نوبل. ماشي؟ ونلتقي يوم الاثنين.